السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا 300 مشترك على قناتي. مرحبا، أنا متغبي بالسيارة وحاط لكم قناع مشان أعمل حفلة. حفلة، بتعرفوا شو يعني حفلة؟ هسه رايحين نطلب كيك ونسلم عليكم. أنا كثير بحبكم عشان وصلتوني لكثير مشتركين، وشكرا للعراق وسوريا والسعودية ومصر وأم الدنيا والأردن والعراق، وبحبكم كثير عشان وصلتوني. بدي إياكم توصلوني ل100,000 إذا بتحبوني، وزعلان منكم. نصهم بيحضروا فيديوهاتي وما بيشتركوا. اشتركوا اشتركوا عشان، واكتبوا لي بالتعليقات شو اسماءكم مشان اشترك بقناتكم، شو اسماء قناتكم مشان اشترك بقناتكم. اذا بتحبوني اكتبوا بحبك، واذا ما تحبونيش اكتبوا بحبكيش. انا كثير بحبكم يا مشتركيني، وانتو افضل ناس عندي يعني. هسه رح نطلب الكيك، يا سلام، وبدي اعزم اصحابي كمان. ولدو لدو لدو زيارة. هاي انا جهزت، وهاي الكيك، واصحابي هذا هم على الطريق، هذا هم جايين. يلا استنوني عبين ما يجوا يعني، لانهم كثير بيتاخروا. هذولا من الدرة، بيجوا بالدرة. احنا اني عايش بالاردن، أني بالرمثة. انتو من أي بلد؟ أني من بلد الرمثة، أني من بلد الأردن، أني من الأردن. انتو من أي بلد؟ اكتبوا لي بالتعليقات، أنا بحب كل أبلادكم. طبعا أصحابي جايين، ده هم ده هم ده هم، يلا جايين أصحابي، يلا ده هم جايين، اثنين هم جايين عشان البقايا نايمين نايمين، بيناموا هذولا هزة هذا الوقت بذلهم نايمين، ما بيصحوا، بيصحوا على وقت كثير متأخر يعني. هذا هم وصلوا اصحابي. يلا راح اقطع لكم كيك. هلا اسكت ولك، كثروني كيك والكو. خلص قدرت لك. تمام. قول حطوا لي مشتركين كثير. تحطوا لها ما تحطليش كيك. هذاني قدرت لك، قول حطوا مشتركين ولا حطوا مشتركين لايكات. كمان. ايوه عبي لغزل عشان ما اشتركوا كيس. حبيني لغزل ترى بعديها الاكثر وبعديك شوي نجبه. لا بديش اشترك، اشتركوش. لا اشتركوا، اشتركوا اشتركوا اشتركوا، هذا احسن محتوى طلع بساوي. اشتركوا بقناتي اذا بتحبوا. اموت واعرف لو لابس قناع. عادي عادي عشان الحفلة هزار. الحفلة قال سؤال هبل. جب. ايه جب ولك صوت بيبي. نزل لك السوب، انقلع. يعني غسل ولا عليك قد ما بتتسوى. وقلت زبش. بدي اشوف حط هذا شيء. انقلع انقلع. إيه. وقع شو بتضحك؟ انقلع على وجهك مضحك. انقلع انقلع، الله لا يوفقك. لا تقع. قلعوا هسه. لا تنسوا ال like، لا تنسوا ال like والسلام. لا تنسوا ال like والاشتراك كثير، أني بحبكم وبشكركم على كل متابعة بتتابعوني إياها، وإذا عندكم أصدقاء خليهم يشتركوا بقناتي عشان يصلهم كل جديد وكل محتوى اللي بنحضره. واكتبوا لي بالتعليقات قديش أعماركم. هسه بدي أبين وجهي، قديش أعماركم اللي بتتابعوني، قديش عمركم. أني عمري ولا ماني عارف. أني عمري.